السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله أعمل لكم كده ريفيو عن الكبة الستانلس، ونشوف إن شاء الله هي فعلا بتفرم اللحمة ولا لا. يلا كده تابعوا معايا الفيديو، ما تنسوش تحطوا لايك فضلا وليس أمرا. أول حاجة كده فتحنا الكرتونة، هي كده عبارة عن حلة زي ما انتوا شايفين، والموتور بيكونوا كده بالشكل ده هما في الكرتونة. وده طبعا الكتالوج اللي بيوريك ازاي بتشغليها، والحاجات اللي تفرميها في الكبة موجودة برضو في الكتالوج. وده يا جماعة كده الغطا بتاع الحلة، غطا يعني هو بلاستيك بس بلاستيك تخين، يعني خامته حلوة. وهنا كده السكين، السلاح طبعا بتاع الكبة عبارة عن سكينتين، يعني ممكن تحط سكينة واحدة، ممكن تستعملي الاتنين كده فوق بعض زي ما انت شايفة. بكلهم كده بلاستيك عشان طبعا ما تعورش الايد. والحلة مساحتها 8 لتر، بيكون فيها كده قاعدة من تحت زي ما انتوا شايفين، قاعدة بلاستيك في الحلة طبعا بتاعت الكبة نفسها. اهي طبعا الخامة بتاعت الحلة هي كويسة يعني، بس مش تقيلة. وده كده الموتور بتاعها، بيكون اللي بتركب فيها السلاح دي حديد، مش بلاستيك، يعني معدن. بس والفيشة بتاعتها كده بتكون بالشكل ده تلاتة. وده السلاح. دلوقتي هنغسل الحلة والحاجات دي عشان احنا هنستعملها أول مرة، لازم نغسلها كويس عشان هنفرم فيها حاجات طبعا هتتاكل، فهنغسلها كويس أول مرة. هنغسلهم ونرجع لكم بإذن الله. كده خلاص غسلت الكبة كويس، والسلاح بتاعها والغطا نشفتهم كويس. بنركبها كده. أول حاجة هنا هفرم فيها الفراخ، وهنشوف هل فعلا بتفرم فراخ ولحمة وكده ولا لا. طبعا كمية الفراخ اللي حابين تفرموها، الحلة دي بتشيل حوالي 3 كيلو وأكتر. طبعا التركيب بتاعها كويس جدا، يعني سهل تركيب الغطا وتركيب الموتور، سهل جدا. بيكون كده ليها زرارين، السرعات، سرعة أولى وسرعة تانية. هنبتدي كده نفرم. شايفين؟ بصراحة شايفة إن هي كويسة في فرم الفراخ أو الدجاج. شايفين؟ يعني بضغطتين 3 الفراخ بقى معانا بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. ودلوقتي انا هكمل فرم الفراخ، لان عايزاه ناعم كمان شوية عن كده. هننزل كده اللي في الجوانب، وهنديها كده ضغطتين كمان وخلاص. كده خلاص الفراخ معايا اتفرمت وبقيت بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين. تقييمها للفراخ تحفة، 10 من 10. هنشوف مع بعض كمان اللحمة. دلوقتي انا غسلت برضو الكبة كويس، وغسلت السكين بتاعتها عشان نفرم اللحمة. هنا كده معايا كيلو من اللحمة، وهنحطه كده في الكبة، وهنشوف هل هتفرم اللحمة ولا لا. حطينا كده اللحمة، وهنبدأ نركب الغطا، وهنركب الموتور، وهنبتدي نفرم اللحمة.
هنا طبعا يا جماعة عشان انا بصور بايد واحدة وبشتغل بالايد التانية، فاستعنت بزوجي هو اللي مسك الكبة وبدأ يفرم اللحمة، لانه عشان اللحمة قوية شوية فلازم تمسك الكبة بايد زي كده وتضغطي بالايد التانية عشان تفرمي اللحمة. وبصراحة بسم الله ما شاء الله في اللحمة برضو زي ما انتوا شايفين اللحمة بقت عاملة ازاي اهي. كمان فرمت اللحمة بسم الله ما شاء الله ممتازة في فرم اللحمة. كمان انا برضو هديها فرمة كمان عشان انا عايزة اللحمة برضو ناعمة شوية. وخلاص كده اللحمة بقت معايا، شايفين انا كمان زودت شوية عن الفرم، فخلاص الصراحة بقت هريسة مش بقت لحمة. فاللي يفرم يعني يفرم واحدة واحدة، اللي يجيب الكبة دي ويفرم اللحمة زي كده يضغط واحدة واحدة عشان اللحمة ما تنعمش معكم بالشكل ده. كده فرمنا اللحمة والفراخ، هنجرب كمان نفرم فيها الخضار. شوفوا معايا دلوقتي ده يا جماعة السلاح بتاعها بيكون بالشكل ده منفصل عن بعضه، بتكون سكينتين منفصلين. لو عندك الكمية قليلة ممكن تستعملي سكين واحدة، ولو عندك الكمية كبيرة ممكن تستعملي السكينتين فوق بعض زي ما انت شايفة بالشكل ده، يعني تركبيها بالطريقة دي. تمام. هنا كده بوريكم الكبة وبوريكم السلاح بتاعها وبوريكم كده كاملة. وهنبتدي نفرم الفلفل ده مع بعض برضو. عندي كمية فلفل هفرمها، نضفت الفلفل وهبتدي احطه في الكبة وهنشوف هيتفرم بسهولة ولا لا. طبعا هي فرمت اللحمة والفراخ فاكيد هتفرم الفلفل يعني، بس انا برضو قلت اجرب فيها كل حاجة. اهو هبتدي كده افرم فيها الفلفل. الفلفل بصراحة ما خدش وقت، من ضغطة والتانية بقى معايا عصير مش بقى مفروم بصراحة. بسم الله ما شاء الله، شايفين فرمت الفلفل بكل سهولة. هنفرم كمان البصل. انا يعني فرمة كمية قليلة لكن هي بسم الله ما شاء الله بتشيل كمية كبيرة، لانه الحلة بتاعتها 8 لتر. البصل برضو نفس الحكاية، بنضغط كده ضغطة عشان البصل معانا ما يبقاش عصير، حسب طبعا النعومة اللي انت عايزاها. يعني بتضغطي مرة واتنين وبتشوفي لو انت عايزة البصل خشن او ناعم هتعملي زي ما انت عايزة. شايفين البصل بقى معايا مفروم بالشكل ده، بسم الله ما شاء الله جميلة. وانصح اي حد لو عاوز يشتريها، يعني بدل ما تشتري مفرمة وكبة، لا انت هتشتري الكبة دي بس وهتبقى معاكي كبة ومفرمة وكل حاجة تفرمي فيها اللحمة الفراخ الخضار بكل انواعه. ممكن كمان تعملي فيها الطعمية. صراحة الكبة دي هتعمل لك كل حاجة بصراحة. انا انصح يعني لو حد حابب يشتريها فيشتريها يعني وهو مغمض. انا عملت لكم الفيديو ده عشان تستفادوا منه، ويا ريت زي ما انتوا كده تستفادوا، ويا ريت تفيدوني كده وتحطوا لايك وتنشروا الفيديو. واشوفكم ان شاء الله على خير، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل عام وانتم بخير بمناسبة العيد. طبعا هتشتروا الكبة دي هتنفعكم جدا جدا في العيد ولحمة العيد. السلام عليكم.